على محمد وآل محمد. اليوم حملتنا نوزع كراتين الماء للمواكب، مواكب الأطفال. نشكر كل من ساهم، نشكر خدام الحسين لتبرعهم مجموعة من الماء، وإن شاء الله ثواب واصل بحق محمد وآل محمد. مثل ما تشوفون جاي نخلي لهم ماي على مود هم راح يوزعونه. هذا أول موكب، وإن شاء الله مستمرين بإذن الله بأكثر عدد من المواكب الأطفال. إن شاء الله توزيع الماء، الكراتين لمواكب الأطفال. شكرا لله، شكرا للحسين على هذه الخدمة، الحمد لله والشكر. شكرا للمساهمين، الله يوفق الجميع بحق محمد وآل محمد. نتمنى تستمر هذه الخدمة، نتمنى التكاتف، نتمنى يعني الناس تبقى على منهج الإمام الحسين عليه السلام. يا الله مستمرين بحملتنا. حاليا احنا منطقة الشرقي بالرميثة جاي نوزع ماء. السلام عليكم، شلونكم؟ للمواكب الأطفال. مستمرين إن شاء الله رغم حرارة الجو، وعبد الله مستمر بالتوزيع المواكب. بالبابا خلي عيني واتأملك تجيني ضاق الصدور. مستمرين بحملتنا المواكب، وهذا ثاني موكب ان شاء الله راح نسلمه ماي. ما موجودين خطيه، حتى موكبهم واقع. يا عبد الله نزل هم هنا. عاش ايدك. بالبابا خلي عيني واتأملك تجيني ضاق الصدور. يا الله ومستمرين حملة توزيع الماء لمواكب الأطفال، وهذا الموكب الثالث. حاليا احنا بالغربي جاي نجهزهم. السيارة قريبة علينا، نجيب من السيارة وننقل بالدراجة لأن اكو مكانات ما توصل السيارة. اللهم صل على محمد وآل محمد. ها دخلها جوا عبد الله. وأنا مذنب ايدك المذنب تجيب، لا تهديد بنصيحة طرد حلفك بالحبيبة زينب وريحة. والله حيلك. ولقينا أجمل موكب برايي، راح ننزل له ماي إن شاء الله. كل التوفيق لخدام الحسين، الله يوفقهم.